لان عارفين باللي كاين الناس مورانا. تنحمدوا الله باللي كاين مورانا الناس، ولكن تحية لكم، تحية لكم، تحية لكم. نعتقل لا تعبك بلاتي، ما تبكيش. مرض ها؟ تنصبح هي اديو السبيطار نزهه. واش ضربوك؟ واش ضربوك؟ واش ضربوك؟ حنا جايين للعاصمه ديالنا بحال بغينا نحرقوا الصغلين، وهذا الشيء حرقنا في قلبنا وحسينا. مدينة مكناس حنا غاديين في المسيرة ديالنا، هنا كنتعرضوا للتعذيب وكنتعرضوا للضرب الهمجي من طرف التلفزيونير الحروني بنفسه، هو اللي عطى الامر باش غادي يهجموا عنا وباش غادي يضربونا. اكثر من 12 واحد كلنا مشينا للمستعجلات. الاقليم قال لك اودي حنا امي، مجتمع مدني امي، حنا امي، ولكن فينا الغيرة ديال هذه المدينة ديال اطلس خنيفره، وفينا الغيرة ديال المغرب كامل. بعد الغلاء ديال الفواتير ومن بعد المسيرات اللي تدارت هنا في خنيفره، واللي كانت مسيرات قوية عبرت فيها الساكنة ديال خنيفره على الاحتجاج ديالها على هذا الغلاء الفاحش في الفواتير ديال الماء والكهرباء، قررنا باش غادي نديروا واحد المسيرة لمدينة الرباط. من بعد ما كان الحوار، من بعد ما كان الحوار مع العامل، وقال لك العامل ديال الاقليم باللي حنا هادشي فوق منا، يعني الحوار ما بقاش معاه، هو الممثل ديال في البلاد، ولكن قال لك انا هادشي ما فيديش. قررنا باش غادي نديروا واحد المسيرة للرباط، والبارح قلعنا مع 10:30 من العمالة، قلعنا على رجلينا حتى المريت، ماشيين على اقدام 37 كيلومتر، معنا عيالات ومعنا بنات ومعنا رجال ومعنا شباب، ضربنا 37 كيلومتر توصلنا للمريت. وصلنا تمايا كيستقبلوا لنا الناس ديال المريت واحد الاستقبال حار بالحلويات وبالحليب، يعني استقبلونا واحد الاستقبال ديال الابطال. ومن بعد ذلك وجدوا لنا المبيت وجلسنا وقتنا 12 ديال النهار 12 ديال الليل، خرجنا باش غادي نتعرضوا لل transport. كنبغيو نركبوا في شي car تيمنعونا، تنبغيو نركبوا في شي حافلة تيمنعونا، تنبغيو نركبوا في شي طوموبيل تيمنعونا باش نمشيو للرباط نحتجوا. ما خلاوناش، درنا محاولات جماعية ما خلاوناش، درنا محاولات فردية ما خلاوناش، بقينا جالسين تمايا حتى الصباح. من بعد الصباح الناس ديال مريت عاوتاني كرمونا وداو لنا الفطور، الله يجازيهم بخير، كنحيوهم من هذا المنبر هذا. من بعد ذلك قررنا باش غادي نديرو واحد الوقفة، درنا واحد الوقفة سلمية، وقررنا باش غادي نتحركوا لمدينة مكناس. حنا غاديين في المسيرة ديالنا، هنا كنتعرضوا للتعذيب وكنتعرضوا للضرب الهمجي من طرف التلفزيونير الحروني بنفسه، هو اللي عطى الامر باش غادي يهجموا عنا وباش غادي يضربونا. اكثر من 12 واحد كلنا مشينا للمستعجلات. هذا همجي، كان عليهم يخبرونا في القوانين ديال الاضرابات، خصهم يعلمونا ويجيو الفوق ويقولوا لنا حسب الفصل كذا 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 راه غادي نتدخلوا. هاد الناس ما داروش هادشي وجراو عندنا بحال الوحوش. 12 الصفير، السيمين، العسكر، المخازنيه، يا المريض كرفصونا بزاف الصباح. علاش؟ شنو دايرين؟ اسيجي شنو؟ مدوزين الحشيش، مدوزين الكوكايين، جاي عندي تقول لي حنا عارفين اللي وقع ليا في وسط خنيفره وفي وسط مريت، وانا صيانيه وغنوض صيانيه، واللي بغانا مرحبا واللي بغا كرفصنا ودعيناهم الله تكرفص ساعة الصباح. عارفين باللي كاين الناس مورانا، وتنحمدوا الله باللي كاين مورانا الناس، ولكن تحية لكم، تحية لكم، تحية لكم. نعتقل. لا تعبك بلاتي، ما تبكيش. مرض ها؟ تنصبح هي اديو السبيطار نزهه. واش ضربوك؟ واش ضربوك؟ مراكش الزروطة في خنيفرة. فكرش ما فكرش، ومع المخزن ما نصلحش، وما فكرش.